السلام عليكم ومرحبا بكم في شهيوه من شهيوات البساطة مع عائشه. كنتمنى تعجبكم يا ربي وما تنسوهاش من لايك، الله يجازيكم بخير. اليوم غادي نحضر معكم واحد الكمية ديال المسمن صغير بواحد الطريقة سهلة وعبقريه. خليكم مع الفيديو حتى الاخير. كنبداو بسم الله على بركة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نبداو بسم الله. كناخذ واحد القصعه او لا اناء او لا اي حاجة، كندير لها نضيفها واحد 7 كيسان ديال الدقيق الابيض، هنا 5 6 وندير 7، والكميه كتبقى لكم نتوما حسب اللي بغيتو، شحال تاع المسمن بغيتو. غنضيف واحد 2 كيسان ديال الفينو، جوج كيسان ديال الفينو اي القمح الاصفر، قبصه الملح، ومعلقة ديال السكر سنيده. صافي غنخلط هاد النواشف مزيان. هنا غنضيف واحد القبيصه ديال الخميره ديال الخبز، قبيصه غير قبيصه، غير باش المسمن ما يضرش. صافي وغادي نبدا نجمع فيها بالماء دافي على هاد الشكل هادي. كنظن كلشي كيعرف يعجن. انا غادي نجمعها مزيان وندلكها. صافي هنا غادي نجمعها، نعطيها واحد شوية ديال الدليك. صدقوني طريقه زوينة وكتحضر كمية كثيرة ودغيا كتوجد، غير جربوها. صافي هنا من بعد ما جمعتها غادي ندلكها واحد شوية. ما تكونش قاصحة بزاف وما تكونش في نفس الوقت جارية بزاف مرخوفه عاوتاني. صافي هنا غادي نغطيها بواحد البلاستيك غذائي ونخليها ترتاح. نغطيها ونخليها ترتاح واحد نص ساعة 20 دقيقة، ماشي بزاف. كنغطيها بواحد المنيديل عاوتاني ونخليها ترتاح. هنا من بعد ما ارتاحت كنحتاجو الزيت للتوريق، الزيت اللي كنحتاجو واحد شوية تاع الزبدة والفينو. والعجين ديالي كنقسمها ل6 كرات. غندير هنا 6 الكرات، حيت كل وحده غنديرها مع وحده، كل جوج مع بعض. نبقى انا مستمرة نشكل في الكرات من بنت. هما 6 الكرات اللي درت. نغطيهم شوية نخليهم يرتاحوا، وكنبدا باول وحده ندهنهم بشوية الزيت ونغطيهم ونخليهم يرتاحوا واحد شوية باش يعطونا الطوع. ملي نبداو نسرحوا فيهم دغيا يتسرحوا لينا. نغطيهم واحد 5 دقائق تقريبا ولا 4 دقائق. من بعد كناخذ اي اول وحده كنسرحها شوية على هذا الشكل هذا. كنبسطها غير شوية وكنضعها جنب. كناخذ وحده اخرى كنسرحها حتى هي بنفس الطريقة. تبعوا مزيان معايا الفيديو. صافي كنسرحهم بجوج قد قد على هذا الشكل هذا، وكندهنهم بشوية ديال الزبدة، غير شوية ديال الزبدة، وكنرش شوية الفينو. صافي وغادا نهز الاخرى غادا نحطها فوق هذيك كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا، وغادا نقادها معاها حيت تكون مقاده معاها، نبسطها شوية. صافي غادا نبسطها على هذا الشكل هذا. كنبقى مستمرة انا ندير الكرات كاملين ونرجع معاكم باش بلا ما يجي الفيديو طويل. نفس الطريقة غادا ندير الربعه الاخرين اللي بقاو. ها نتوما كنبسط الاولى، كنحطها جنب وكنبسط الاخرى. صافي وكندهن بشوية ديال الزبدة وشوية ديال الفينو، نحط وحده على وحده. طريقه واضحة. على هذا الشكل هذا طريقه واضحة لكم. كنرش شوية الزبدة وشوية الفينو. كنعتذر على هذا الصداع عندنا في الزنقة. صافي كنحطها فوق من بعضها، كنقادها. صافي وكنبسطها حتى هي، كندير الاخرى الجوج اللي بقاو الاخرين نفس الطريقة. صافي هنا غادي ناخذ اول وحده، غادي نسرحها على شكل مربع كبيرة. على هذا الشكل هذا، على مربع مقاد، ماشي بالضرورة يبان سطح العمل، رايحين جوج تما. على هذا الشكل هذا حتى هي غنرشها بالزبده. غنرش بشوية ديال الزبدة والقليل من القمح. كما كتلاحظوا شوية الزبدة وشوية الفينو. ما تكثروش الفينو بزاف باش ما يجيكمش المسمن ناشف عاود. صافي وكنطوي على هاد الطريقة هذه كما موضح لكم في الفيديو. على هاد الشكل هذا كنبقى نطوي حتى نوصل للراس ديال المسمنه. كنطوي كنبسط. صافي كنجيب هذاك الراس الاخير كنجيبو فوق من هادي. صافي وكنعمل الاخرين تا هما اللي بقاو نفس الطريقة. صافي على هذا الشكل هذا كنحصل على حرابيل على هذا الشكل هذا، وكنقطعهم مربعات صغار. انا غندير غير مسيمنات رغيفات صغيورين على هذا الشكل هذا. كناخذ واحد السكين وكنبدا نقطع فيهم. وفي هاد الوقيته المقلاة ديالي راها كتسخن. هنا درت المقلاة كتسخن. انا غنطيب فوق هاد البلاكه هادي، نفعاتني الصراحة. صافي غندهنها بالزيت وغادي نبدا نحطها. كتهز ليا تقريبا كتهز 6 صغارات، كتهز 6. كطيبي مزيان دغيا كتاليك. صافي كندهن بالزيت وكنحط المسيمنات ديالي فوق هذيك البلاكه غير شوية ونقلبهم، ما نخليهمش حتى يطيبوا من التحت باش يتنفخوا ويجوا مفروقين. صافي كنحط 6 اخرين عاوتاني نسرحهم حداهم باش نحيد هذوك ندير الاخرين. صافي كندهن شوية ديال الزيت غير كنرش وكنقلبهم. ما تخلوهمش حتى يطيبوا من التحت عاد تقلبوهم. صافي كنبقى مستمرة انا على هذا الشكل هذا، نقلب ونرش بشوية الزيت حتى كيتحمروا ويطيبوا من الجهتين، وكنحصل على رغيفات محمرين وقرمشين لذاذ. بهذا الشكل كنرش وكنقلب حتى كيتحمر. وكنقول لكم اللي وصلتوا حتى لهنايا ما تنسونيش من لايك والمشاهدة الكاملة للفيديو عافاكم. ما عرفتش علاش ما كتفرجوش في الفيديو كامل وما كديروش لايك وما كديروش اشتراك، غير كتفرجوا كتخرجوا. الله يجازيكم بخير. صافي وكنبقى مستمرة انا على هاد الطريقة هذه حتى كيتحمروا ليا المسيمنات من الجهات بجوج، وكنكمل بنفس الطريقة. راه دغيا كيتحمروا. صافي دابا هنا غادي نزولهم. هنا راه كنوريكم كيفاش جاو فروقين واخا هما سخان. صافي غادي نحيدهم كاملين ونرمي الاخرين. هنا غادي ندير 6 اخرين. صافي غادي نخليهم يطيبوا شوية، نرشهم بالزيت ونقلبهم. صافي هنا كنبقى مستمرة حتى كيطيبوا هذوك الاخرين. راه مازال سخان. صافي هنا غادي نرش ونبدا نقلب في هذوك الاخرين. شوفوا كنوريكم هذوك الصغيورين اللي في الجناب كيفاش جاو صغيورين. وهنايا كنكون كملت الرغيفات ديالي، وهادو هما الكمية اللي عطاتني تبارك الله ما شاء الله. جاو غزالين وجاو فنين عرفتي، ورطبين كيذوبوا في الفم. غنقطع لكم شوفوا كيفاش جاو. مورقين وفروقين. كنتمنى يعجبكم الفيديو، والى اللقاء في فيديو قادم.